السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. امبارح سألت سؤال في شورت: هل تعرف مين هو حبيبك؟ انا عارفة مين هو حبيبي، وعندي من الجرأة ان انا اقول اسمه، وهو سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. ولكن عشان تقول ان سيدنا محمد حبيبك لازم تعرف قصة سيدنا محمد ايه، وهي قصة هحكيها بطريقة مبسطة عشان توصل لكل الناس. بدأت القصة لما تزوج عبد الله بن عبد المطلب بأمنة بنت وهب، وحملت من ذلك الزواج. ولما كانت حامل في الشهر الثاني توفى جوزها عبد الله، وبقت وحيدة. ودارت الأيام وجه وقت ولادتها، فولدت في دار أخو جوزها أبي طالب، وده كان في عام 571 للميلاد. ولما ولدت ستنا أمنة وانتهى الأمر، بعثوا بخبر لجد الصبي وهو عبد المطلب، بيقولوا له بأن ستنا أمنة ولدت صبي جميل. ففرح الجد جدا وقال: هنسميه محمد. ومع ان الاسم دوت ما كانش حد يعرفه خالص ولا سمي قبل كده، ولكن ربنا سبحانه وتعالى اراد ذلك انه يحدث، فألهم الجد بهذا الاسم. وفرح عمه ابو لهب وكذلك بولادته فرحا كبيرا. وكانت ساعتها عادة العرب في الوقت دوت ان المرأة ما ترضعش ابنها، فكانت اول امرأة ترضع النبي عليه الصلاة والسلام هي جارية أبي لهب، واسمها ثويبة. ولكن كان شرط عند الأهل والقوم إن هم بيرسلوا ولادهم للبادية عشان ينشأ قوي الجسم، لأن البادية دي بتكون في الصحراء، والصحراء بتمتاز بالهواء النقي والهدوء ودسامة ألبان المواشي. وكان أهل البادية كمان بيتمتعوا باللغة الفصحى قوية أكثر من لغة المدينة. فقعدوا يدوروا على مرضعة للطفل سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، ولكن ولا مرضعة رغبت ان هي ترضع طفل يتيم، لان المرضعة بتريد ان الوالد يكرمها بالمال والهدايا، ومحمد صلى الله عليه وسلم لا والد له ليكرم المرضعة. ولكن اخيرا قبلت واحدة ان هي تاخد الطفل وترضعه، وكان اسمها حليمة السعدية. وبعد ما انتهت فترة إرضاع النبي محمد صلى الله عليه وسلم من عند حليمة السعدية، أعادته أمه آمنة إلى بيتها، وقعدت ترعاه أحسن رعاية. وفي يوم من الأيام أرادت أن تخرج آمنة إلى زيارة أخوال أبيه وهم بنو النجار، وأخذت معها الطفل سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم والجارية بتاعتها. ولما عادت من دار أخوال والده توفيت في الطريق، وعاد النبي صلى الله عليه وسلم وحده دون أمه، ما يعرفش إيه المصير اللي بينتظره في قادم الأيام. ولما ماتت أم النبي صلى الله عليه وسلم كانت الكفالة لجده عبد المطلب. وكان عبد المطلب بيحب النبي محمد عليه الصلاة والسلام حبا عظيما، وبيكرمه كثيرا. ولكن أول ما صار عمر النبي صلى الله عليه وسلم 8 سنوات توفى جده عبد المطلب الذي كفله، وصارت الكفالة إلى عمه أبي طالب. وكان عمه ليس كثير المال، ولما كفل رسول الله صلى الله عليه وسلم بارك الله في رزقه، وكان أبو طالب بيحب النبي عليه الصلاة والسلام حبا كبيرا وبيعطف عليه كثيرا. لما كبر النبي صلى الله عليه وسلم وصار رجلا يستطيع العمل، اختار مهنة رعي الأغنام. وما كانش سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم هو النبي الوحيد اللي كان بيرعى الأغنام، بل كل الأنبياء اشتغلوا في رعي الأغنام. فكان الرسول صلى الله عليه وسلم يخرج في أغنام الناس ويأخذ عن كل شاه قيراط، والقيراط هو جزء من الدراهم. وانتشرت أخبار صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم وأمانته في أرجاء مكة، كان دايما بيوصفوه بالصادق الأمين. فلما وصل الخبر إلى خديجة ستنا خديجة بنت خويلد، وهي صاحبة المال الكثير، أرادت أن يخرج بمالها في تجارة إلى الشام، وبعثت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم بغلام لها اسمه ميسرة. وكان ميسرة بيلازم النبي عليه الصلاة والسلام طوال الرحلة،
فرأى من صدقه في العمل وأمانته الكبيرة الكثير، وقد ربح رسول الله صلى الله عليه وسلم من التجارة ربحا كبيرا. طبعا كل إنسان بيحب الشخص الصادق الأمين، فلما رأت ستنا خديجة بنت خويلد الأرباح العظيمة اللي جناها رسول الله صلى الله عليه وسلم في تجارتها، بعثت إليه وخطبته لنفسها، فوافق النبي عليه الصلاة والسلام على الزواج منها وخطبها من عمها، وأنجب من خديجة كل أولاده ما عدا إبراهيم، فكان عنده 4 بنات، وهن زينب، ستنا زينب، وستنا رقية، وستنا أم كلثوم، وستنا فاطمة. وكان له من الأولاد القاسم وعبد الله، ولكنهم ماتوا وهم صغار في السن. بعد ما تزوج رسول الله صلى الله عليه وسلم من ستنا خديجة رضي الله عنها وأرضاها، كان بيذهب إلى غار حراء ويتعبد ربه هناك كثيرا، وكان بيعبد ربه على دين سيدنا إبراهيم عليه السلام، عمره ما سجد لصنم أبدا. وبينما هو كذلك في غار حراء، نزل عليه سيدنا جبريل الوحي وقال له اقرأ، والرسول صلى الله عليه وسلم يخبره أنه ليس بقارئ، فيعيدها عليه سيدنا جبريل، والرسول يقول ما أنا بقارئ. فقال له جبريل اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. فرجع رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى بيته خائفا، فلقيته ستنا خديجة اللي كانت بتحبه قوي وبترأف بيه وترحمه، وصارت تواسيه وتقول له أنت صاحب الأخلاق الطيبة، وأنت الصادق الأمين الذي لا يقترب من المعاصي والذنوب، والله لن يؤذيك، والله لن يؤذيك ولن يخذلك. ولما حصل دوت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، أخذت خديجة الرسول إلى ابن عمها ورقة ابن نوفل، وقص لها وحكت له اللي حصل معاه. فقال لها ورقة بن نوفل هذا الذي نزل عليك هو جبريل الذي نزل على كل الأنبياء، وسيقاتلك قومك كما قاتلت الأقوام من قبل أنبيائها، وسيخرجونك من مكة. وتمنى ورقة ابن نوفل أن يكون شابا حتى يناصر النبي عليه الصلاة والسلام. بدأ رسول الله صلى الله عليه وسلم يدعو إلى الإسلام في الخفاء، فأول من آمن به هي زوجته ستنا خديجة رضي الله عنها وأرضاها، وآمن به ابن عمه علي ابن أبي طالب، وكمان زيد ابن حارثة، وحاضنته أم أيمن، وكل دول من أهل بيته. وأول من أجابه من غير أهل بيته هو أبو بكر الصديق رضي الله عنه، وبدأ يدعو من حوله من الذين يثق بهم، ومن بينهم عثمان ابن عفان رضي الله عنه. بعد وقت طويل على الدعوة سرا وإيمان، ما يقارب 30 إنسان، أنزل الله أمره لرسوله عليه الصلاة والسلام بأن يجهر بالدعوة ويدعو كل الناس. وهنا تحولت الدعوة من السرية إلى الجهرية. فصعد الرسول صلى الله عليه وسلم على جبل في مكة اسمه الصفا، وبدأ بدعوة الناس للإيمان وتحذيرهم من الهلاك. ولكن أهل قريش كانت نفوسهم امتلأت بالكفر، وبدأوا يؤذوا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وأشد من أذاه هو أبو جهل وأبو لهب. لما اشتد أذى المشركين لرسول الله صلى الله عليه وسلم، أشار النبي على أصحابه أنهم يخرجوا من مكة ويذهبوا إلى الحبشة حتى يأمنوا على دينهم. وهاجر وقتها 10 رجال و5 نساء، من بينهم سيدنا عثمان بن عفان وزوجته بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم ستنا رقية، وسافروا عن طريق البحر، وما بقاش مع رسول الله صلى الله عليه وسلم من المؤمنين إلا القليل منهم. ولما اتضايقت قريش من دعوة النبي صلى الله عليه وسلم ومرضوش ما قدروش ان هم يوقفوا الدعوة، اتفقوا جميعهم على ان هم يحاصروا بني هاشم واخراجهم من مكة وعدم مبايعتهم ومساعدتهم بشيء. وكان دوت، وخرجوا جميعا الى شعب ابي طالب. ولشدة كره قريش للنبي عليه الصلاة والسلام قاطعوا المسلمين والكافرين من بني هاشم، ولم يفرقوا بينهم حتى يجمعوا أمرهم ويسلموا محمد عليه الصلاة والسلام للقتل. وشاء الله أن ينتهي الحصار عن المسلمين، ولكن قلة الطعام والشراب خلفت أثارا كبيرا على صحة الكبار في السن، فتوفى أبي طالب عم النبي صلى الله عليه وسلم، ثم توفت
ستنا خديجة رضي الله عنها بعد عمه ب3 أيام، وحزن النبي صلى الله عليه وسلم حزنا شديدا، فالآن بقى وحيد بعد موت زوجته وعمه، وصار قلبه حزينا جدا على ما حدث. بعد موت عم النبي صلى الله عليه وسلم قعدوا كفار قريش يؤذوا النبي عليه الصلاة والسلام أكتر فأكتر، فأبو طالب كان بيحميه بإذن الله. فخطر في بال سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم إنه يروح للطائف ويسأل أهلها إنه يقعد عندهم ويدعو إلى الله ويحموه من أذى قريش، لكن زعماء الطائف رفضوا ده، ودفعوا لصبيانهم الصغار أموالا عشان يأذوا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ويرموه بالحجارة وغيرها. وعانى رسول الله صلى الله عليه وسلم ألما كثيرا وقتها. حزن النبي جدا صلى الله عليه وسلم، فهو دلوقتي بلا زوجة تساعده وبلا عم يحميه، وأهل الطائف لم يساعدوه، وقريش زاد أذاها لهم. ولكن ربنا سبحانه وتعالى لا يترك نبيه لوحده أبدا، بل آنسه وخفف عنه من مصائبه. فكانت رحلة الإسراء والمعراج. وأما الإسراء فأسرى الله به بسيدنا محمد من مكة المكرمة إلى المسجد الأقصى في فلسطين، وصعد به إلى السماء السابعة بجسده كاملا يجتاز الفضاء والمجرات وكل شيء، ليصعد السماوات كلها ويرى الجنة والنعيم فيها، ويرى الملائكة والأنبياء. وأخيرا ربنا سبحانه وتعالى أرسل لسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم طريقا حتى يخرج منه، فكانت المدينة المنورة هي المأوى الجديد للمسلمين. فهاجر أكثر المسلمين بدايته حتى أذن الله لنبيه عليه الصلاة والسلام بالخروج من مكة، هو وأبي بكر الصديق رضي الله عنه. وكانت قريش ساعتها تأمرت على قتل النبي صلى الله عليه وسلم، فذهبوا خلفه وخلف أبي بكر، فاختبأ النبي وأبو بكر في غار طور حتى كفاه الله المشركين. وخرج بعدها النبي صلى الله عليه وسلم مع أبي بكر، ووصلوا إلى المدينة المنورة بسلام. وبدأ رسول الله صلى الله عليه وسلم بالتأسيس لدولة الإسلام الجديدة. فقد جاء من الأشخاص المهاجرين إلى المدينة وما كانش معاهم ولا فلوس ولا أي شيء بيعينهم في البلاد الجديد، فأسس رسول الله صلى الله عليه وسلم دولة الإسلام الجديدة على التعاون والإخاء. فصار المهاجر أخا للأنصاريين، فالأنصار يعطيه نصف ماله ويقتسم معه كل شيء. وده كان امتحان للأنصاريين حتى يصبح الله ورسوله وأوامرهم أحب إليهم من كل شيء. واستقر سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم والمسلمون في المدينة المنورة، ويجب المحافظة على المدينة من الأعداء والمحافظة على الإسلام ومن والمسلمين. فأذن الله بقتال الكافرين، ففي البداية كان القتال غير مأذون به للمسلمين، فصارت كل مواجهة بين الكفار والمسلمين والنبي صلى الله عليه وسلم يكون موجود في ذلك القتال اسمها غزوة. وأول غزوة شهيرة كانت بين الكفار والمسلمين هي غزوة بدر اللي انتصر فيها المسلمين، توالت الغزوات بعدها، فكانت غزوة أحد وغزوة الخندق وغزوة بني قريظة وغيرها. ولما أدى رسول الله صلى الله عليه وسلم الأمانة كلها وصار الإسلام عزيزا قويا، خيره الله بين أن يبقى حيا في الدنيا أو يموت، فاختار النبي صلى الله عليه وسلم الموت، ومرض مرضا شديدا، وبقى عند ستنا عائشة رضي الله عنها تعتني به، ولكنه عليه الصلاة والسلام قد توفى في 13 من ربيع الأول، وحزن عليه أهل المدينة حزنا عظيما. تعالوا المرة الجاية هنقرأ سورة سويا قصة بئر زمزم، وهنفضل برضو ماشيين في سيرة النبي صلى الله عليه وسلم بطريقة مبسطة وجميلة عشان توصل لينا كلنا. ما ينفعش تبقى مسلم وما ينفعش تعرف سيرة الرسول صلى الله عليه وسلم. وشفت أنا ضحكت عليكم كم مرة النهاردة انتوا صليتوا على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم كم مرة. ربنا يا رب يجعلها في ميزان حسناتكم، ويجعل سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم حبيبنا جميعا ويحبنا ويوصل لنا سلامه كلنا. وأشوفكم في الحلقة اللي جاية بإذن الله. وإن عجبكم محتوى الحلقة ما تنسوش الاشتراك وتفعيل الجرس وكومنت جميل، وياريت كلنا النهاردة نملأ الفيديو بالصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. واوعوا تنسوا تكتبوا الصلاة على سيدنا محمد
لعلها المنجية، ولعلها صدقة جميلة علينا كلنا، ويوصل لنا سلامه. ودمتم بخير يا رب العالمين، وأشوفكم بخير وعلى خير في حلقة قادمة بإذن الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.